رجلك، حتى لاهلك لا تروحين. اروح لهم بالمناسبات بالسنة حسنه. وهاي طبيعة التليفون، على كل شيء الو الو. جوزن كافي، بزعنا من بزعت. يلا دروح اروح انا، لعبت نفسي، صدعت راسي من الصبح. بيش كيلو الطحين؟ يا طحين، اقول لك شو اسوي لك هذا باكر وش هذا؟ شغلي له شموع، شي بالله، موسيقى رومانسية. ادري ايش متزوج شيخ بجعان، خو ما شيخ بجعان متزوج. كافي، لو هاي الموضة الجديدة بالبيت، عباس ابو المولد زين، ومن تطلع عروس. شنو هاي؟ كافي كافي كافي. بالبيت الكفشة هيج، هاي تسوي بامية، هاي الكفشة هيج، وهذا الحلق هيج مضروبة شرجي، ومن تطلع تقول ماكو حورية البحر. ادري انت متزوجة الشارع لو متزوجة رجلك. اول مرة انا اريد اصير ويا الرجال، والله خطية. لا عيني، لا انا هذا السوق وكافي. يلا خل اروح، bye.